الحمد لله الذي هدانا لهدينا ومسنا لنا لولا هدانا الله وصلنا دينا وتم علينا نعمة ورضي لنا الإسلام دينا وعلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من عيدنا هذا عيدنا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان له ساعة لم يزهي فلا يقربن مصلنا. الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد. عن عائشة رضي الله عنها قالت ما عمل ابن آدم من عمل يوم النار أحب إلى الله من إهراق الدم أنه لا يأكل في الأرض كما يأكل من الجسد. هذه أفضل عبادة عند الله سبحانه وتعالى في يوم العاشر. الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد.